والله لا رانا معاكم. معليش. كانوا جايين كانوا معانا، كانوا معانا. كانوا معانا، كانوا معانا وما خصك والو معاهم. صحيح. انا نديك وين ما تبغي. باغي يسقسيك، باغي يسقسيك، باغي يسقسيك. شوفي فيا، شوفي فيا، تعيشي معايا في الدار؟ نديك عندي لداري. وين ما بغيت نديوني. هي صايم يمشي، الله يحفظك. صايم يمشي، صايم يمشي، صايم يمشي. دمعتك غالية، ما تبكيش، صح ما تبكيش، الله يحفظك. دمعتك غالية، والله الا دمعتك غالية، ما تبكيش، الله يحفظك. ولادي نغبنت. طلبي، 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 قول له الله يسامحك. هضري معاه، احنا ولادك. واه راني ماشي نخاف. ولا الله يسامحك. يا سيد احمد، انا امك اللي يقول لك سيد احمد، وليدي، ولدي كبيده، عينيا، وليدي، انا اللي طلبت عليك وسافرت عليك البلادات، انا مسامحاتك، بصح ولدي وعلاه قصني؟ انا الميمة، انا اللي كنت خامجة امك، وانا كنت معصلة امك، انا الكبيده، انا نمشي نخونها ونطلبها ونجيبها لك، نمشي نكرديها ونخلي الناس تسالني ونلبسها لك. سيد احمد وين راك؟ دوك يجي امي ما انا والله مريضه. والله لا يجي عندك، دوك يجي ان شاء الله، يجي عندك، يجي عندك، والله لا يجي عندك. قادر خويا، نبغيك عزيز عليا، ربيت لك وليداتك خويا، انا سمحت فيا، انا عندكم يا خت واحده. ما سمحش فيك، غادي يجي يديك، غادي يجي يديك، ما سمحش فيك. طلبي، طلبي منهم السماح، احنا واش ولادك. نقول لهم؟ انا قولي الله يسامحهم. الله يسامحهم. والله يهديهم. وانا مريضه. ويجيو إن شاء الله. خوتي عذروني، انا وحيده ومقطوعه، ما عندي حد. انا عندك، احنا مش ولادك. انا لغيت على ولاد احنا مش الرمشي. ولاد. ولغيت على ولاد الرمشي. ولاد الرمشيشه وعندك كاع راهم في شوفي كاع الجزائر، والله الا كاع ما بغوش عليك، كاع ما بغوش عليك. يا سمحي، يا شوف يا امي، اسمحي لي، الله يحفظك، نقول لك واش تطلبي منهم السماح. واني سامحت لكم هادي. الدنيا والاخره. هي هذه هي. يا خويا. تعرف اسم خصني، بصح تقولي لي سامحه بلا دموع، بلا دموع، بلا. وحنا رانا هنا، شوفي احنا رانا ولادك، شوفي احنا رانا ولادك، ما خصك والو، ما خصك حتى حاجه. طيب فهمتي؟ احنا جينا، السلام عليكم، احنا جينا ان شاء الله باش نديروا الحل. هاد المراه اللي بدات، بارك الله فيك، الله يعطيها الصحة، الله يجازيها، وكيما بدات في الدنيا تبو ربي ان شاء الله يرزقها الجنة ان شاء الله الرحمن الرحيم. وش عليهم؟ انا حاجه اللي اسمعي وديكم راهم حبيباتكم، يا ربي انا لا حبيتك يا مولانا، انا لا يا ربي كيما وكلني لساني للبارح وغطاني ولمني، يا ربي لما في الدنيا والاخره هو هاد الشباب، يا ربي هاد الشباب اللي راهم يجيو في طريق الخير ويلموا ربي الدماء، يا ربي، يا ربي نصرهم في الدنيا والاخره وعطيهم عليهم، يا ربي، يا ربي راك مريض، الدنيا عندك. نديك، شوفي نديوك، ما خصك والو، نديوك صايب. تعرف واش خصني نشوفك؟ شفتك تبكي، انا خصني نشوفك غير الضحكه تاعك، نشوف نشوف غير الضحكه تاعك، نشوف غير الضحكه تاعك. شفتك تبكي، دوك نشوف غير الضحكه تاعك، فاهمه؟ شوف يا خصني من اليوم ان شاء الله باذن الله تعالى نشوف نمشي لك ان شاء الله، حنا واقفين معك، ما نمشيش منا تكوني غايه لاباس. صحيح ميما؟ يا مسحي دموع، خاطر شوف كيفاش خرجتي العين. يا شوفي، المهم الحمد لله يا ربي. انا ال message اللي بغيت نوصله، تطلب السماح مولها، خاطر parce que الدعوه اللي دعتها والله العظيم ما سهله، الدعوه اللي دعتها الحجرات في الحجرات في سلمي. انا نقول لك ولاد الرمشه واش باين يديروا لك؟ ولاد الرمشه ماشي يبنيو لك، يبنيو لك ويسقدوا لك ويعدوا لك وتعيشي غايه، ويجيب لك ولدك هنا عند رجلك ويطلب منك السماح. كل شيء جديد، كل شيء جديد. هاي ميما شوفي غير تحكي، صحيح تحكي، هاد تحكي، انا باغي نحكي لك حكايه باش تضحكي. ها يا صاي، يا صاي، كاع الجزائر، كاع ولادك هادو كاع راهم يشوفوا فيك، كاع ولادك راهم يشوفوا، كاع يوقفوا معاكم ويخليوك. انا التليفون ما حبسش على جالك، كاع الناس تعيط على جالك. والله راهم يعيطوا على جالك. وحوست عليك، وحوست عليك وجينا وما خصك والو. صاي صاي ميما. يدعي لهم دعوه الخير. يا ربي يحفظهم، يا ربي يسترهم، هذه هي. يا ربي يحفظ لهم وليداتهم. عبد القادر خويا راه ديما ما ينغبش، ويزيد كان يرفدني يكمل الدار. ان شاء الله احنا ماشي عنده ويجي عندك. عبد القادر خويا ترفد تما. انا ماشي يجيبوه. زيد رفدني، راني مغبونه وعارف الشكاية. يرفدك والله. عبد القادر ناس ملاح، اخواك ناس ملاح. عبد القادر دما ناس دما خير مني انا. واه ناس ملاح. ديما عبد ايوا هاشتي سبحان الله. يزيد يكمل والله يا امي عليا. شوفي. انا ربيته وانا اللي زوجته. شوفي. سقسي ولاد من يخدم اللي يعرفوني، سقسي بولوار فتحي عبد القادر. ايوا صح، ما تذكروش الاسم. شوفي، احنا ما نذكروش الاسم، والناس راها تشوف فينا، والناس تشوف فينا. ما غطيتش وجهي، عديت على الجزاء. واه تشوف كيف انا صاير يا هذه الدمعه، انا خصني الدمعة تمحيها. الناس كاع توقف معاك، والله ما يخليو عليك الجهد، يلبوك فوق رصانهم. انا فقيرة لاقصى درجه، غير ما كنتش باينة. يا غالي. فقيرة لاقصى درجه، نحكي لك حكايتي. غانية، شوفي انت يا غانية بثقة الله، ربي كبير ولا لا؟ سبحان ربي كبير ولا لا؟ فقيرة لاقصى ربي كبير، ربي كبير، ربي اللي خلقه ما يضيع. صحيح، نملة ربي جايب لها رزقها بقدرة الله تعالى. أنا بغيت نسمع كاع الناس، أنا علاش درت ال live؟ باش نسمع كاع الناس باللي سامحتي ولدك وسامحتي خوتك، هذيك الدعوة ما هي هذا ما جبت عندي. خصنا نحسنوا الصورة. ولادي نحكي. معليش. هذه الست بدات من جات وليداتي. معليش، الأم أم غالية، أنا معك. طيب. انا الام، وولدي يقول لي ما طيب. يشوفش. لا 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 لا. انا الام، علاش؟ طيب. كل شيء صار بيسلك. ان شاء الله الرحمن الرحيم. رانا وصلنا عندها، وراهم هنا ولاد الرمشي ما شاء الله عليهم، وراهم واقفين معاها ومازال يزيدوا يوقفوا معاها بقدرة الله تعالى. هذه القضية توشاتنا كاع، وتوشات كاع الناس اللي شافها، توشات كاع الناس اللي شافت الفيديو. باذن الله تعالى رانا معاها، ما خصها والو بقدرة الله تعالى. والحاجة اللي الاخر نرفدوها، ما نخليوهاش هكذا بقدره الله تعالى، ما خصها حتى حاجة. سالم راه معنا ما شاء الله عليه، ربي يحفظه، حتى هو انسان يسعى في الخير ويجري في الخير، ربي يحفظه. يا ربي سرساني، يا ربي سرساني، يا ربي وكلني وشربني وغطاني البارح، يا ربي سرساني. ان شاء الله مازال كاع يوقفوا معاك ان شاء الله. حنا نخليكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، ومازال بقدره الله تعالى ربي يوفقنا ان شاء الله ونديروا لكم فيديو تضحك وعايشة غاية بقدره الله تعالى. هاد الرمشي فيها الرجال، وهاد الجزائر فيها الرجال، وتلمسان هنا ما يسمحوش هاد الامور هادي. راه منا نبدو على راسنا، ما خصها والو، ونديروا لها فيديو ان شاء الله وهي تضحك. السلام عليكم.